الإخوان السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وفي أفضل حال، ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم مزرعة الخير. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا التطور ديال الكتاكيت اللي كنا خليناها في العمر ديال الشهر من بعد ما صايبنا العشة ديالهم كما كتشوفوا. حاولت نوفر فيها الشروط كاملة والمساحة اللي غادي تناسب الدجاج، خصوصا في هاد الوقيته ديال الورد. غير هو قبل ما تشوفوهم يعني في المسكن ديالهم الجديد، غادي نوريكم يعني البلاصة اللي كانوا فيها. هما كيما غادي تلاحظوا انهم زاحمين بزاف، البلاصة مبقاش قدام. نورمالمون كان خصني نخرجهم من قبل، ولكن كانت واحد الفترة ديال البرودة كتوصل حتى لجوج 3 ديال الدرجات في واحد الوقيتة بالليل. هذاك هو اللي ما خلانيش اني نخرجهم. صبرت حتى تبدل شوية الجو، دابا الحمد لله كتوصل 7 8 ديال الدرجات باش غادي نخرجهم. وها هو القطع ديالنا تبارك الله من بعد ما دازت 65 يوم بالضبط، واخد حجم زوين واخد راحته، خصوصا في المسكن الجديد يعني اللي حاولت نوفر فيه يعني المساحة اللي غادي تقدم. الشروط الأخرى بحال التهوية يعني خليت واحد البلاصة فين يدخل الهواء وتدخل حتى الشمس. ومن الفوق حاولت نغطي مزيان لحقاش مازال كاينة البرودة ومازال ربما غادي طيح الشتا يعني من بعد. هاد المسائل هادي كامل متوفرة يعني في المسكن ديالهم دابا حاليا. وانتما كما كتشوفوا يعني من الناحية ديال الشكل يعني واخدين شكل زوين، والأمور غادا الحمد لله على ما يرام، والتطور ديالهم كما شفتوا راه هو ملحوظ من مقارنة الفيديو اللي كنت بارطاجيت معكم من قبل ديال شهر، ولا فاش كان العمر ديالهم 15 يوم. هما الحمد لله هما في 65 يوم يعني شهرين وخمس ايام. يعني الامور غادا مزيان ومازال كاين الجديد على مستوى ديال السلالات الحرة، هذا غير الخليط. غادي نبارطاجي معكم في القريب العاجل ان شاء الله. غير ديروا جيم الى عجبكم الفيديو واشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد. والسلام.